ليش اليوم عندنا خطار حلو؟ شفته الا يخبل. يا اهلا وسهلا، نورت البيت. شكرا حبيبي. اقول لك جانا خطار، جيب لنا مسواك. يلا روح نظف البيت واغسل المواعين على ما اجي. والله قطعه هذه. ايه حبيبي، شكو ماكو؟ شنو هاي خواتك باعة من الباب؟ شافنا شافنا. اقول لك شنو، ايش بيها الشركة؟ ليش العمال ما يشتغلون؟ والباخر ليش هي هسه ما وصلت؟ اطردكم من العمل؟ انت ما تستحين؟ والله اذا تدري ماما خواتك باعوا على الشباب بعد ما تخليني اوصل لكم. اقول لك جبت المسواك، يلا روح سوى غدا وحضر لي الحمام. يلا صارت تدللين. والله اذا اتزوج الا ادلله دلال. اي والله ادلله. اخليه يمشي على فلوس. والله ما اخذك لو مو تمشيني على فلوس الدبسه. شنو هاي خواتك؟ والكلب روح الاقي للماما عليك. صر صر صر. وينه وينه؟ صر صر. وينه؟ صر. شنو هاي تخبل؟ كوش ولا تستحين. انا راح اروح، شنو هاي خواتك يتحارشن؟ بعد ما اجي، ماما مأمنه بيكم لا، لا، بعد ما ودزتني. يعيدي. لا اروح. بابا شنو هاي خواتي يتحارشن بصديقي؟ هسه راح اروح اقول لامك عليهن، اقول لك شنو اذا بنات يتحارشن بالولد الخطار. اول شيء اذا المرة موجودة ما تعلي صوتك. ثاني شيء كملت طبخ وتنظيف؟ لا. يلا على شغلك لا طردك لاهلك. احنا الزلم مظلومين بالبيت.